إلى حضرة روح نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة أهل الكساء وسادات البدرين والوحيدين والأئمة الأربعة والشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله سره العزيز. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإلى حضرة أحمد الكبير الرفاعي وإلى حضرة أحمد البدوي وإلى حضرة إبراهيم الدسوقي وإلى حضرة عوس الأفراد وإلى حضرة أبي الأسنان الشاذلي وإلى حضرة خواجة مجستي الأجميري وإلى حضرة الشاول المدناوري وإلى حضرة داود الحكيم متفرد وإلى حضرة الشهيد إبراهيم باتشا وإلى حضرة أبي طاهر وإلى حضرة أمير العباس وإلى حضرة الشهداء الرباعي وإلى حضرة ندر عالمات الشاه وإلى حضرة أبي بكر معين ولي الله وسيد حضرة مولى دبيلة منفرة الشيخ زندي مخدوم فناني وإلى حضرة عمر قاضي بلنقوتي وعبد العزيز المخدومي وعلامة عبد الرحمن الروسي وجلال البخاري ومحمد بن الله البخاري ومحمد مولى البخاري ومحمد الشريف المدني والسيد السراج الدين مخدومي وعمر القادري وأبي بكر الككربرمي وأبي بكر الغالواي وعبد الرزاق الكنيابري وقطب الله علي أبي بكر المدبوري والتاج العلماء والعلماء شمس العلماء أبي بكر السليار وجميع العلماء والسادات وجميع مجلسهم من الجنة والناس وجميع مشايخنا واساتذتنا والدينا ومن لكن علينا وسيدنا وشيخنا وسيدنا الإمام المعبد كوي الشالياتي ومحمد القادري ويوسف القادري رضي الله عنهم وإلى حضرة كتب هذا الزمان وسيد قوم نبي الله عليه السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد من شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنال بالقدر وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرائب ويسر الخواتم ويستسقى لما وجه الكريم وعلى آله وصحبه في رحمة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم مالك يا قدوس يا السلام يا مؤمن يا مهيمن يا جبار يا مصير الفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا وطا يا عليم يا قابض يا بصر خول رافع يا محمد بن الاسمي خبير يا عليم يا عليم كل الشكر علي يا رب المقدس يا حسيب يا جليل يا واسم يا حكيم يا ودود مجيد يا بائد يا شهيد يا حق يا متين يا ولي حميد منسي يا مؤمن يا قيم يا حي يا قيم يا واجد يا مجيد يا مضرب يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا قادر يا من مؤخر يا ولي آخر الله يا باطن المطالب والضباب يا من ضرب يا رب يا مالك الملك يا جلال الإكرام يا مقصد يا جامع يا الله يا نور الحجاج يا باقي يا وارث يا رشيد الصبور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله
ويستبشرون بالذي لم يلقوا بهم من خلفهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة الله من الله وفضله وأن الله تعالى يضيع أجر المؤمنين. قال العلماء السير رحمه الله وأن الشهداء بدر لم يقتل منهم إلا بضعة عشر والباقون مأجورون مثلهم فكانوا كلهم من مصداق هذه الآية الشريفة في الأحاديث الواضحة والحجج القاطعة. وأما عددهم ف13 أو 14 أو 15 ف300 أو 363 على أقوال. وأما مناقبهم فكثيرة ولنورد نبذة منا رجاء أن ينزل الله علينا من بركات وأن يصدب علينا ينابي بفاتهم. ومنا ما روى بعضهم أن الله أنه خرج يريد الحج إلى بيت الله لم يرى وكتب اسماء على بدر بدر في قرطاس وجعلوا في أسقبة الباب وجاءت اللصوص إلى بيته ليأخذوا ما فيه. فلما صعدوا إلى السطح سمعوا حديثا وقعقة الصلاح فرجعوا وأتوا ليلة الثانية والثالثة وسمعوا مثل ذلك فتعجبوا وانكفوا حتى جاء الرجل من الحج فجاء رئيس اللصوص وقالوا سألتكم بالله أن تخبرني ما صنعت في بيتك من التحفظات. قال ما صنعت في بيتي شيئا غير أني كتبت قوله تعالى ولا يهدي فضلهما وهو العلي العظيم. وكنت أسمع وكتبت أسماء إلى بدر وهذا ما جعلت في داري. فقال للسوق كفاني ذلك والحمد لله رب العالمين. رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي رضي الله عن أهل البدر رضي الله عن شهدائي. رضا ربي عن ساداتنا الكبرى من شهداء أرض بدر أد رمل ثرى هم جند فضل وإحسان ومكرمة هم سيدوا ملة المختار من مضرى شموس دين الهدى بدور ملتنا يحبذ القوم كما لهم نظرا هم شجاع القلب في حرب ومعركة وهود عطف على الكفار والأمراء. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دانت لديهم لقاء بالكفر والضربة لسهولة منهم الأبطال والبصرى. وصل هنينا وصل بدرا وصل هدى أنواع تهذيبهم واللطف كيف جرى. هم الرجال بلى هم الجبال بلى كدير في همة بل سادة كبرى. أكرم بهم فدية تمت فضائلهم فأما أعلامهم للخلق دون مرا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. فنسأل الله خلق الأنام بهم وسيد المصطفى أن يقضي الوطر وأن ينجي من كل البلاء ومن الآفات في الدين والدنيا ومن سقرا. ثم الصلاة على هذا النبي وآله
والسعى بما بدر السماء سرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وذكر الشيخ الداراني رحمه الله أنه سمع من مشايخ الحديث رضي الله تعالى عنهم أن دعاء مستجاب عند ذكر أسماء آل بدر رضي الله عنهم. وقال مجرب وقال غيره إن كثيرا من أولياء لم تحس له الولاية إلا بقراءة أسماء وتوصل بهم. فنسأل الله سبحانه وتعالى بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبسيدنا أبي بكر رضي الله عنه وبسيدنا عمر رضي الله عنه وبسيدنا عثمان رضي الله عنه وبسيدنا علي رضي الله عنه وبسيدنا طلحة رضي الله عنه وبسيدنا زبير رضي الله عنه وبسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وبسيدنا سعيد رضي الله عنه وبسيدنا سعيد رضي الله عنه وبسيدنا أبي عبيدة رضي الله عنه وبسيدنا أخنس رضي الله عنه وبسيدنا الأرقم رضي الله عنه وبسيدنا أنس رضي الله عنه وبسيدنا ياسر رضي الله عنه وبسيدنا ياسر رضي الله عنه وبسيدنا أنس رضي الله عنه وبسيدنا أنس رضي الله عنه وبسيدنا أبي رضي الله عنه وبسيدنا أسد رضي الله عنه وبسيدنا أوس رضي الله عنه وبسيدنا أوس رضي الله عنه وبسيدنا بآل رضي الله عنه وبسيدنا خبجير رضي الله عنه وبسيدنا بحاس رضي الله عنه وبسيدنا بصر رضي الله عنه وبسيدنا براء رضي الله عنه وبسيدنا بشر رضي الله عنه وبسيدنا بشر رضي الله عنه وبسيدنا تميم رضي الله عنه وبسيدنا تميم رضي الله عنه وبسيدنا تميم رضي الله عنه وبسيدنا سقم رضي الله عنه وبسيدنا سعد رضي الله عنه وبسيدنا ثابت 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 رضي الله عنه وبسيدنا جبر رضي الله عنه وبسيدنا جابر رضي الله عنه وبسيدنا جبير رضي الله عنه وبسيدنا جابر رضي الله عنه وبسيدنا جبار رضي الله عنه وبسيدنا حمزة رضي الله عنه وبسيدنا حاتم رضي الله عنه وبسيدنا حاتم رضي الله عنه وبسيدنا حسين رضي الله عنه وبسيدنا حارث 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 رضي الله عنه وبسيدنا هريرة رضي الله عنه وبسيدنا بابر رضي الله عنه وبسيدنا حبيب رضي الله عنه وبسيدنا حرام رضي الله عنه وبسيدنا حمزة رضي الله عنه وبسيدنا خالد رضي الله عنه وبسيدنا حباب رضي الله عنه وبسيدنا حباب رضي الله عنه وبسيدنا خالد رضي الله عنه وبسيدنا هوير رضي الله عنه وبسيدنا هريم رضي الله عنه وبسيدنا حولي رضي الله عنه وبسيدنا خوات رضي الله عنه وبسيدنا خداش رضي الله عنه وبسيدنا خراش رضي الله عنه وبسيدنا خالد رضي الله عنه وبسيدنا خلاد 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 رضي الله عنه وبسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خليفة رضي الله عنه وسيدنا خبيب رضي الله عنه وسيدنا شمال رضي الله عنه وسيدنا ذكوان رضي الله عنه وسيدنا ربيعة رضي الله عنه وبسيدنا ربيع رضي الله عنه وبسيدنا نكريفات رضي الله عنه وبسيدنا رافع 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 رضي الله عنه وبسيدنا رفاعة رضي الله عنه وبسيدنا رفاعة رضي الله عنه وبسيدنا رفاعة رضي الله عنه وبسيدنا راشد رضي الله عنه وبسيدنا ربيع رضي الله عنه وبسيدنا رهيلة رضي الله عنه وبسيدنا زيد رضي الله عنه
وبسيدنا زيد رضي الله عنه وبسيدنا زيد رضي الله عنه وبسيدنا زياد رضي الله عنه وبسيدنا زياد رضي الله عنه وبسيدنا زياد رضي الله عنه وبسيدنا زيد رضي الله عنه وبسيدنا زيد رضي الله عنه وبسيدنا زيد رضي الله عنه وبسيدنا صاحب رضي الله عنه وبسيدنا صاحب رضي الله عنه وبسيدنا صبرة رضي الله عنه وبسيدنا سنان رضي الله عنه وبسيدنا سهيل رضي الله عنه وبسيدنا سويبة رضي الله عنه وبسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وبسيدنا سلمة رضي الله عنه وبسيدنا سلمة رضي الله عنه وبسيدنا سلمة رضي الله عنه وبسيدنا سعد رضي الله عنه وبسيدنا سهل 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 رضي الله عنه وبسيدنا سهيل رضي الله عنه وبسيدنا سهيل رضي الله عنه وبسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وبسيدنا سماك رضي الله عنه وبسيدنا جفير رضي الله عنه وبسيدنا سراقة رضي الله عنه وبسيدنا سراقة رضي الله عنه وبسيدنا سليمان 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 رضي الله عنه وبسيدنا سعيد رضي الله عنه وبسيدنا سنان رضي الله عنه وبسيدنا سواد رضي الله عنه وبسيدنا سواد رضي الله عنه وبسيدنا شجاع رضي الله عنه وبسيدنا شماس رضي الله عنه وبسيدنا الشريك رضي الله عنه وبسيدنا صفوان رضي الله عنه وبسيدنا صهيب رضي الله عنه وبسيدنا صبير رضي الله عنه وبسيدنا سيفي رضي الله عنه وبسيدنا ضحاك رضي الله عنه وبسيدنا ضحاك رضي الله عنه وبسيدنا ضمرة رضي الله عنه وبسيدنا طليب رضي الله عنه وبسيدنا طفيل رضي الله عنه وبسيدنا طفيل رضي الله عنه وبسيدنا طفيل رضي الله عنه وبسيدنا رضي الله عنه وبسيدنا عقبية رضي الله عنه وبسيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا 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 عثمان رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عكاش رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وسيدنا عمار رضي الله عنه وسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه وسيدنا عامر رضي الله عنه وبسيدنا عمارة رضي الله عنه وبسيدنا عويمر رضي الله عنه وبسيدنا اياد رضي الله عنه وبسيدنا عباد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبيد رضي الله عنه وبسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه
وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عاصم رضي الله عنه وبسيدنا عوف رضي الله عنه وبسيدنا أمير رضي الله عنه وبسيدنا أمير رضي الله عنه وبسيدنا أمير رضي الله عنه وبسيدنا أمارة رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عبيد الله رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه وسيدنا بدر وسيدنا عبد رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عمرو رضي الله عنه وبسيدنا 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 عمر رضي عمرو رضي الله عنه وسيدنا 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 عائد رضي الله عنه وسيدنا اسمت رضي الله عنه وسيدنا مسلمة رضي الله عنه وسيدنا عبس رضي الله عنه وسيدنا عباد رضي الله عنه وسيدنا عباد رضي الله عنه وسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وبسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا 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 عجلة رضي الله عنه وسيدنا اتبع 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 رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عقبة رضي الله عنه وبسيدنا عدي رضي الله عنه وبسيدنا عدي رضي الله عنهم وبسيدنا والنعم رضي الله عنه وبسيدنا باكر رضي الله عنه وبسيدنا غرفة رضي الله عنه وبسيدنا قدامة رضي الله عنه وبسيدنا قتادة رضي الله عنه وبسيدنا قطب رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا كعب رضي الله عنه وبسيدنا كعب رضي الله عنه وبسيدنا علي رضي الله عنه وبسيدنا مهجر رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مدراج رضي الله عنه وسيدنا مصطفى رضي الله عنه وسيدنا معمر رضي الله عنه وسيدنا مرزا رضي الله عنه وسيدنا مقداد رضي الله عنه وسيدنا مستر رضي الله عنه وسيدنا مسعود رضي الله عنه وسيدنا محرز رضي الله عنه وسيدنا معتب رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا مبشر رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا منذر رضي الله عنه وسيدنا منذر رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا محمد رضي الله عنه وسيدنا مسعود رضي الله عنه وسيدنا معاذ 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 رضي الله عنه وسيدنا مالك رضي الله عنه وبسيدنا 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 مسعود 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 رضي الله عنه وبسيدنا مجلد رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معبد رضي الله عنه وبسيدنا معك رضي الله عنه وبسيدنا منذر رضي الله عنه وبسيدنا محرر رضي الله عنه وبسيدنا عمرو رضي الله عنه وبسيدنا نضر رضي الله عنه وبسيدنا نعمان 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 رضي الله عنه وبسيدنا عبد رضي الله عنه وبسيدنا باقر رضي الله عنه وبسيدنا واهب رضي الله عنه وبسيدنا واهب رضي الله عنه وبسيدنا ودية رضي الله عنه وبسيدنا بدقة رضي الله عنه وبسيدنا هاني رضي الله عنه وبسيدنا هبير رضي الله عنه وسيدنا لا إله رضي الله عنه وبسيدنا يزيد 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 رضي الله عنه وبسيدنا أبي مرسل رضي الله عنه وبسيدنا أبي مخشي رضي الله عنه وبسيدنا أبي كبش رضي الله عنه وبسيدنا أبي سلمة رضي الله عنه وبسيدنا أبي سمرة رضي الله عنه
أبي سيدنا أبي حذيفة رضي الله عنه أبي سيدنا أبي عقيل رضي الله عنه أبي سيدنا أبي الهيثم رضي الله عنه أبي أبي مسلم رضي الله عنه أبي سيدنا أبي رفاعة رضي الله عنه أبي سيدنا أبي حنة رضي الله عنه أبي سيدنا أبي حبة رضي الله عنه أبي سيدنا أبي ضيار رضي الله عنه أبي سيدنا أبي شيخ رضي الله عنه أبي سيدنا أبي دجال رضي الله عنه أبي سيدنا أبي طلحة رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي الأعور رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي أيوب رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي حبيب رضي الله عنه وأبي أبي قيس رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي هلال رضي الله عنه وأبي سيدنا حبيب أبي خالد رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي سلمة رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي حنيفة رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي قتادة رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي داود رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي سعيد رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي ياسر رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي ياسر رضي الله عنه وأبي سيدنا أبي مسعود رضي الله عنهم وأبي سائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى أن تحفظنا من جميع البلايا والشرور وأن ترزقنا بقضاء حاجات والسرور وأن تجعلنا من عبادك الصالحين من القضاء من النشور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكروا ذاكرون وقل ذكر الغافلون أرحم الراحمين يا رب ഈ മജ്‌ലിസ് സ്വീകരിക്കുമാറാവട്ടെ. എല്ലാ ഉദ്ദേശവും അല്ലാഹു ഹാസിലാക്കി തരുമാറാവട്ടെ. അസ്ഹാബിൽ ബദരീങ്ങളുടെ ഹക്ക് കൊണ്ട് എല്ലാ ഹൈറായ വഴികളും അല്ലാഹു നമുക്ക് നൽകുമാറാവട്ടെ. കുടുംബത്തിൽ, മക്കളിൽ, വീടുകളിൽ, ബിസിനസ്സിൽ, കച്ചവടത്തിൽ, കൃഷിയിൽ എല്ലാം അല്ലാഹു ബർക്കത്ത് നൽകുമാറാവട്ടെ. എല്ലാ ശർറത്തിലും അല്ലാഹു കാത്തുരക്ഷിക്കുമാറാവട്ടെ. അല്ലാഹു തആല നമുക്ക് ദീർഘായുസ്സും ആഫിയത്തും നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.